وقبل ما نبدا فيلمنا تعالوا مع بعضينا نصلي على النبي، وكمان ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه، وعلشان وجودكم طبعا بيفرق معايا كتير فيا ريت تكونوا مفعلين الجرس علشان اي ملخص جديد انزله تيجوا على طول وتنوروني، لان الملخص ما بيحلاش الا بيكم. وتعالوا مع بعضينا بقى نشوف الملخص الجامد اللي جايبه لكم النهارده. بجد قصه مؤثره قوي، يعني حاجه كده اكشن على دراما على رومانسيه. تخيل كده تعيش 21 سنه وانت تفكر ان اخوك مات، ويوم ما تلاقيه يروح منك في غمضه عين وتتحرم منه، بس المره دي بجد. طب تعالوا مع بعضينا بقى نشوف جي الجميل الطيب الحنون اللي ما كانش بيأذي حد خالص. تعالوا مع بعضينا بقى نشوف حبيبته واخوه هينتقموا ازاي من اللي عملوا فيه كده. وعلشان ما احرقلكمش الفيلم بقى وتشوفوا المفاجآت، لان الفيلم فعلا كله مفاجآت وبجد هتتفاجئوا، فعلشان تستمتعوا بالملخص والمفاجآت الكتير اللي هتحصل فيه فانتوا لازم تكملوا معايا للنهايه. وقبل ما نبدا فيلمنا احب اقول لكم وحشتوني كتير وبس كده. وده بيكون جي كان راكب هنا الموتوسيكل، وحبيبته ساعتها بترنله وجي بيرد عليها علشان يطمنوا على بعض، وبيسمع جي هنا صوت ساعتها صريخ طفله، فبيقفل جي هنا مع حبيبته وبيروح يشوف في ايه بالظبط، وبيبص هنا من ورا سلك مصنع القطن وبيشوف عصابه هنا شايلين طفله وكانوا خاطفينها، وبيطلع جي هنا على الاسم وبيقابل الضابط جورانا وبيقول له جي على اللي هو شافه بالظبط، وبيطلعوا هما الاتنين هنا على مصنع القطن، وبيدخل جورانا هنا وبيرفع العصابه دي بالسلاح، وساعتها بيضحك على نفسه وهو رافع السلاح هنا على جنى الزعيم، وبيشوفوا جي هنا وبيفهم ساعتها ان هو تبع العصابه، وبيقول للضابط هنا للعصابه يا شويه بهايم في واحد حيوان شافكم وجه بلغ عنكم، لولا الحظ ان انا كنت ماسك الورديه دي كنت هتروحوا في 60 داهيه، وروحوا يلا وروني هتعملوا فيه ايه، هتلاقوه بره على الموتوسيكل بتاعه. لكن لما بيروحوا ساعتها بيشوفوا الموتوسيكل هنا وبيلاقوه فاضي، فبيطلعوا يجروا هنا وراه ساعتها، لكن جي ساعتها بيطلع يجري وبيستخبى هنا في البيت ده، وبيكون الدنيا ضلمه قوي، وساعتها بيبعت هنا ريكورد لحبيبته ارشانه، وبيسيب التليفون في وسط طوبه هنا في البيت وبيطلع هنا يجري، وهنا ام البت وابوها هنا بيروحوا للضابط جورانا، وامها بتقوله يا متشحتفه قوي الحقنا يا باشا بنتي اتخطفت، كانت في المدرسه وما رجعتش من المدرسه لحد دلوقتي، عصابه جانا هم اللي خطفوها علشان ما رضيناش نبيع لهم البيت. فبيقول لهم جورانا هنا العصابه دي مش صغيره خالص، انا هحاول انا اساعدكم، بس قولوا لي بس انتوا متاكدين ان هي كانت في المدرسه؟ اقصد يعني ما كانش في حياتها حد او حد كانت مرافقاه مثلا وهربت معاه؟ فبتقول له امها لا يا باشا انا بنتي لسه صغيره ومش بتاعه الكلام ده. وبيرجعوا البيت هنا وبيلاقي ساعتها جانا هنا رئيس العصابه ببيتهم، وبيكون قاعد هنا على السفره وقاعد بياكل. تتفحوا يا شيخ. وبيقول لهم جانا لا مؤاخذه بقى اصل الاكل جامد قوي وانا بصراحه كنت جعان فاكلته، بس تسلم ايدك يا ست الكل، طبخت كده حاجه جامده قوي. وبيبصوا لهم ساعتها جانا وبيقول لهم من الاخر كده يتبعوا لي البيت بتاعكم يا بنتكم اعتبروها اتباعت والثمن خلاص وصل وبزياده كمان. فبيقول له ابو شوريا هنا هات العقد والفلوس وانا همضي لك دلوقتي حالا. فبيقول له جانا اعتبر بنتك في امان زي التفاحه في الثلاجه. وبتكون هنا لنا بنوته من دار الايتام، وكانت بتلعب هنا بتنشن على البلالين دي، وبتجيلها ارشانه ساعتها وبتحط ايديها هنا على كتفها وبتعلمها ازاي تنشن. والليل هنا بيجي وارجانه ما بتكونش عارفه حاجه خالص عن جي، وبتكون ارجانه هنا واقفه قلقانه عليه قوي، وبتكلم ظاهر هنا في التليفون، وبيكون ظاهر هنا سايق العربيه بتاعته، وارجانه بتطلب منه ان هو يجيب لها كل المعلومات عن تليفون جي، وظاهر بيقول لها بكره الصبح كل حاجه هتكون عندك، وبيقفل معاها. وبالفعل تاني يوم هنا ظاهر ساعتها بيروح لها وبيديها ملف هنا وبيقول لها ان جي ما استقبلش اي مكالمه غير منك انت ليله امبارح، وعلشان هو صاحبك المقرب وغالي عليكي فانا هعمل كل جهدي واساعدك. بس جبنا معلومه كده غريبه شويه ان هو كان في اسم ماسو الساعه 11، ممكن تروحي الاسم للظابط جورانا وتقولي له يمكن يساعدك. وبتروح ارجانه هنا الاسم وبتقعد ساعتها، وبيكون جورانا هنا مع اهل الطفله قاعد هنا بيسمعهم وهما بيشتكوا له من اللي جانا عملوا فيهم. وبتكون ارجانه هنا سامعه صوت جورانا وبتعرف ان نفس الصوت اللي كان بيزعق هنا في الريكورد اللي بعتوله جي. وبعد ما اهل البيت هنا بيمشوا بتروح ارجانه ساعتها وبتطلب من جورانا ان هي تتنقل هنا علشان تشتغل معاه في نفس الاسم، وبيوافق ساعتها جورانا وبيديها رقمه. وبتطلع ارجانه هنا من الاسم وبيرن لها ساعتها ظاهر وبتقول له ارجانه هبعت لك رقم تجيب لي كل تفاصيله في اسرع وقت. وظاهر وارجانه هنا بالليل بيتقابلوا في مكتب المخابرات، وظاهر ساعتها بيشرح لها هنا على الخريطه ان جي كان مع جورانا الساعه 11، وان جي ده كان مع برضو جورانا وجانا رئيس مافيا هنا في مصنع القطن الساعه 11 وربع. وبيحكي لها ظاهر هنا على كل تحركاتهم من خلال التليفون. وهنا بتكون ارشانه واقفه مع زمايلها وبتقول لهم ان هم لازم يبداوا هنا بسينو، وهو الخيط للعصابه وهو تاجر هنا مخدرات وبيداري شغلانته هنا في محل العصير القصب ده. وبيطلعوا كلهم هنا بالميكروباص على المعصره، وبيروح بالا هنا لسينو وبيقول له انهم عندهم حفله وعايزين كميه كبيره قوي. فبيقول
له سينو انا مش بطلع شغل بكميه كبيره، ده غير كمان ان القصب شاحح اليومين دول. فبيقول له شيفا احنا عايزين بودره مش قصب، انت فهمتني غلط، والمدام اللي في العربيه هي اللي عايزاك. وبيروح سينو هنا بيفتح الميكروباص الازرق وبيدخل من الباب هنا، فالرجاله ساعتها بيخطفوه وبيجروا بالعربيه دي. وهنا بيكون سينو هنا متكتف وبالا نازل فيه هنا ضرب، فبيرفض سينو ساعتها ان هو يقر ويعترف بكل حاجه. فبترفع رشانه هنا المسدس على سينو وبتقول له ساعتها وجودك بالنسبه لنا ملوش اي فايده، لو ما قلتلناش جاي فين انا هموتك، وكمان السلاح اللي ماسكاه مش مترخص ومش هاخد فيك حتى ثانيه واحده. فبيقرر سينو ساعتها ان هو يحكي لهم على كل حاجه، وبيقول لهم ساعتها وهو بيفتكر انهم اتلموا على شيء علشان يضربوه، وواحد ساعتها عوره هنا في رقبته ووقع في الارض ومات. وجه جانا هنا المعلم وقال لنا نرمي جثته من على الكوبري علشان تبان ان هي انتحار، وجورانا امر اننا نحرق الموتوسيكل علشان نداري هنا على اثار الجريمه. وساعتها ارجانا بتكون واقفه هنا ومصدومه من اللي بتسمعه وعماله تعيط هنا من اللي هي بتسمعه، وبتطلع تجري ساعتها وبيجري وراها هنا بالا وشيفا، وبيروح على المشرحه بسرعه وبيدخلوا، والعسكري ساعتها بيشيل الملايه من على وش جاي. وساعتها ارجانا هنا وزمايلها كلهم بيفضلوا يعيطوا وبيروحوا ساعتها يدفنوه، وبتكون ارجانا هنا واقفه وبتودع ساعتها حبيبها هنا، ودي بتكون اخر نظره هنا بتبص عليها لحبيبها. وبتفتكر لما جه قال لها زي ما دار الايتام زمان حمانه لازم انا كمان احمي دار الايتام دي واحمي كل الاطفال اللي فيه حتى لو هيكلفني حياتي. وبعدها بتقول ارجانا الباله والشيفا كمان ان طول ما اللي زي جورانا وجانا موجودين مش هيبقى في عدل ابدا، ولازم ننتقم منهم كلهم ونموتهم كمان بابشع الطرق. وسينو دلوقتي عندنا وهنبتدي بيه. وبيروحوا كلهم على المصنع المهجور ده، وبيلاقوا ساعتها سينو هنا هرب. وهنا الاعلام بتتكلم ان سينو ده تاجر مخدرات، وان في فلاح لقاه في الغابه هو واخد له هنا رصاصه. وبتكون ارجانا وبالا هنا بيتفرجوا على الاعلام في التليفون. وبعدها بتقول ارجانا لزمايلها اللي كنا بنخطط له اي حاجه كنا بنخطط لها اعتبرها اتغيرت، دلوقتي الدور جه على جورانا وجانا. وبيروح ساعتها يراقبوا هنا جانا، وكان قاعد بياكل هنا في المول وبيراقبوه حتى هو خارج من بيته هنا وبيركب عربيته هنا. وبتقول ارجانا هنا لزمايلها مش هنعرف نقتلهم الاتنين مع بعض، فالافضل نبدا دلوقتي بجورانا والخطه رسمتها خلاص. وبتحكي لهم بالظبط هيعملوا ايه وبترسم لهم كل حاجه. وبتقول لهم بكره في السوق شيفا وبالا هيمسكوا ببعض، وساعتها هيعملوا خناقه جامده قوي وانا هاخدكم كلكم هنا على الاسم. وشيفا بعد كده هيقعد هنا على الدكه، ورافيندا هتيجي هنا وتبلغ ان محفظتك هنا اتسرقت، وشويه وانا هاجي على الاسم ومعايا شنطه سودا وفيها سلاح مش مترخص، وانت يا رافيندر هتيجي تقعد على مكتبي وانا هديك ساعتها ملف وفيه السلاح. وشيفا الساعه 8:30 هيروح هنا يفصل سكينه الكهرباء، وانت يا رافيندر هتروح تدي المسدس لبالا، وبالا هيقتل ساعتها جورانا هنا طلقه في دماغه. وبعدها شيفا يروح يرفع سكينه الكهرباء والنور ساعتها هيجي. وهنا تاني يوم الدنيا بتمشي تمام خالص، ورافيندر هنا ساعتها بيدخل الاسم وبلغ هنا المفتش سام عن محفظته اللي اتسرقت. وشويه هنا وجورانا دخل وقعد هنا على مكتبه، وبيسال جورانا هنا ارجانا عن الولد اللي في الزنزانه، وبتقول له ساعتها اصل هو عاكسني وحبيت ان انا اعاقبه. وشويه بيجي جانا هنا يقعد مع جورانا على المكتب وبيستغرب الكل ساعتها، وبتبعت ارجانا هنا رساله لارفيندر ان هو يوقف كل حاجه لحد ما جانا يمشي. وشويه والنور هنا بيقطع، ولما بيجي النور بيلاقي ساعتها جانا وجورانا هنا مقتولين، وجورانا ساعتها بيكون رصاصه هنا في رقبته وجانا برصاصه هنا في دماغه. وبتبص ارجانا هنا لبالا، وبالا بيهزلها دماغه ان هو لا مش انا اللي عملت كده. وبتقول ارجانا للكل لازم تجيبوا اسعاف وتكلموا الطب الشرعي، وانا هبلغ الضابط شيزا مساعد جورانا علشان يجي ويتصرف. وهنا بيكون جيزا بيعمل هنا كمادات لرجل ابوه، وبترن له ساعتها ارجانا في التليفون وبتحكي له على اللي حصل بالظبط. فبيقول لها جيزا 10 دقايق بالظبط وهكون عندكم. وبيروح شيزا هنا وبيجي الطب الشرعي وبيسال جيزا هنا عن كاميرات المركز، فبتقول له ارجانا ان هي بايظه بقالها 3 ايام. فبيقول لها شيزا مش مكسوفه من نفسك وانت مش شايفه شغلك كويس. وبيجي سام هنا وبيقول لشيزا ان في راجل هنا اسمه شوريج جه يبلغ عن كلب مفقود، ولما الكهرباء قطعت وجت احنا ما لقناهوش. فبيقول له شيزا ساعتها تجيبه من تحت تقطيع. وبيجيب شيزا هنا اللي في الزنزانه وبيسال ساعتها سال ايه اللي جابك هنا. فبيقول له سال ان هو سرق لمبه. وبيسال شيزا بالا عن سبب مجيئه هنا، فبيقول له بالا انا مسكت في شيفا علشان شتمني والظبطه هي اللي جابتني على هنا. وبيسال جيزا هنا رافيندر عن سبب مجيئه هنا، وبيقول له رافيندر علشان محفظتي اتسرقت وكنت جاي هنا علشان ابلغ علشان فيها جواز سفري ومحتاجه ضروري هنا علشان اسافر. فبيبص ساعتها جيزا هنا لارشانا وبيأمرها ساعتها ان هي تفرج عنهم كلهم. وبيقول شيزا هنا لرافيندر فكك بقى من جواز السفر اللي ضاع، روح طلع واحد جديد. وبيشوف شيزا هنا الشنطه اللي
مع رافندر فمش بيلاقي فيها غير ورق بس، وبيفتكر ارجانا هنا ورافندر لما الكل كان ملموم هنا، وملهي ساعتها في الجثث، ورافندر ساعتها بيدي المسدس هنا لارجانا، وبيلف شيزا هنا لارجانا وبيطلب منها شيزا سجل المكالمات بتاعه جورانا وكمان جانا. وهنا ارجانا بتكلم هنا زار في التليفون وبتطلب منه سجل مكالمات جورانا وجانا، وبيطلعوا بعدها هنا على المستشفى، وبيكون جورانا هنا تحت جهاز التنفس، والدكتور ساعتها بيقول لشيزا ان جورانا حالته خطيره قوي، وبيطلع شيزا هنا وارجانا من المستشفى ومعاهم هنا سالا وشيزا، وبيقول لسالا ساعتها رجاله جانا كلهم يبقوا تحت المراقبه، وبيمشي ساعتها سالا هنا وبيدي شيزا هنا لارجانا رقم التليفون علشان يبقى على تواصل دايما معاها. وهنا ارجانا كانت قاعده على المكتب وبتشوف هنا سجل المكالمات، وبتفضل هنا تعلم على المكالمات اللي توقيتها هنا بيلفت النظر بالقلم ده، وبترن ساعتها ارجانا هنا على زمايلها بالا ورافندر وعلى شيفا كمان، وبتكلمهم هم كلهم هنا مكالمه جماعيه، وبتقول لهم ساعتها انهم مش هينفعوا دلوقتي يتقابلوا تاني خالص، والتواصل هيبقى من خلال الواتساب بس وعبر الرسائل كمان. وهنا شيزا وارجانا كانوا متجمعين مع رجاله جانا، وشيزا بيسالهم هنا عن احوال جانا ومعاملتهم معاهم، وبيقولوا له انه كان اب ليهم وكان خيره عليهم ومش بيخليهم محتاجين اي حاجه خالص. فبيسالهم شيزا انتوا بتشكوا في مين اللي قتل سينو؟ فبيقولوا له ساعتها اكيد واحد من الرجاله دول، وممكن كمان يكون اكيد سماله علشان سينو كان عينه هنا من اخته، وسماله ما كانش عايز هنا يجوزها له. فبيفتكر ساعتها شيزا هنا ساعتها لما دخل على سينو وهو متكتف واداله ساعتها شلوت هنا في صدره وقلبه بالكرسي وكان عاوز يضرب عليه النار، وسينو ساعتها بيقول له هو انت متحمي في المسدس؟ لو راجل فكني واضربني كده وقابلني راجل لراجل. وساعتها بيتعصب وبيفك سينو هنا وبتبتدي الخناقه هنا، لكن ساعتها الشنب هنا كان على اعلى كفاءه وبيضرب سينو هنا، وفي الاخر بياخده هنا وسط شجر الغابه وبيضرب عليه هنا 6 ولا 5 طلقات حاجه كده بسيطه على الماشي، وبعدها بيسيب هنا شنب الرجاله وبيطلع بالعربيه هو وارشانا علشان مراسم دفنه هنا بتاعت سينو، وبيكون اهله كلهم متجمعين حواليه هنا وهو بيتدفن. وبعدها بيروحوا هنا للدكتور بتاع الطب الشرعي وبيقول لهم الدكتور ان جانا وجورانا مفيش في جسمهم هنا حل، وجانا مضروب هنا في طلقه في وسط اورته، وجورانا واخدها في زوره لكن هو ما ماتش. وبيطلعوا بعدها بالعربيه علشان يروحوا هنا لمرات جورانا، وفي الطريق شيزا هنا بيشوف بالا وشيفا ورافندر كانوا واقفين هنا ياكلوا سمبوسه، فبيرجع لهم ساعتها بالعربيه وبينده لهم هنا وبيقول لهم شيزا امبارح كنتوا ماسكين في بعض وفي يوم وليله هنا بقيتوا اصحاب ازاي كده؟ لو قاعدين كمان تاكلوا سمبوسه ايه الحلاوه دي؟ فبيكونوا الثلاثه ساعتها متوترين قوي، فبيقول لهم شيزا طب اهدوا كده وخلوا بالكم من نفسيكم، وبيطلعوا على بيت مرات هنا جورانا، وشيزا ساعتها بيكلم مرات جورانا وبيقول لها ان جورانا كان مشارك هنا جانا في اعمال الغير القانونيه، فبتعيط ساعتها مرات جورانا وبتقول ان جوزي راجل كله صدق وما يعملش كده ابدا. فبيسالها شيزا عن البيت والمجوهرات والفلوس دي كلها جابهم منين وهو حته موظف، فبتقول له ساعتها مرات جورانا انا هقول لك القصه من الاول، انا وجوزي بدانا حياتنا هنا بالشقه ايجار وحطينا الربيع على الربيه وبعنا الشبكه والسلسله وجبنا البيت وما بقاش حالتنا هنا غير البيت ده و3 بنادق بس ذهب في الغزنه دي. وبيطلعوا ارجانا وشنب هنا على الطب الشرعي، والدكتور ساعتها بيوريهم هنا رصاصه وبيقول لهم ان الرصاصه اللي في دماغ جانا نفس الرصاصه اللي من مسدس هنا جورانا، يعني هو اللي قتله، والرصاصه اللي في رقبه جورانا مش من نوع الرصاص بتاع الجنود الهنديه اللي كانت بتستخدمه، يعني الرصاصه دي جايه من حد شمال. وهنا جانا هنا بيتحط عليه الورد علشان يتدفن، وبيدخل ارجانا وشيزا هنا لمرات جانا وبيحاولوا هنا يتكلموا معاه بس مش بيطلعوا منها باي معلومه، وبيطلعوا من عندها وبيكون روشه هنا سواق جانا بيستخبى هنا كل لما يشوف ظابط هنا، والظابط شيزا ساعتها بيشك هنا في امره وبيطلب شيزا ساعتها من ارجانا ان هو تخليه هنا يجي، وهنا بيكون روشه هنا بينضرب وعمال هنا يتعذب علشان ينطق هنا باي حاجه، ومن كتر الضرب بيقول روشه هنا لشيزا كفايه بقى انا هقول لكم الحقيقه كلها، امبارح انا وصلت جانا الاسم وهو طلب مني ان انا افضل هنا مدور العربيه واستناه، وشويه لقيت الكهرباء قطعت وصوت رصاص هنا اشتغل، وواحد ساعتها طلع يجري هنا من الاسم، وبعدها واحد تاني برضه طلع يجري وحد مسدس هنا في اوضه التفتيش ورجع داخل الاسم تاني. والله ده كل اللي انا اعرفه ومعرفش حاجه تانيه. وبيبص شيزا هنا لارجانا وبيقول لها لازم تخلي ال3 صحاب يجوا لنا حالا، وبتروح ارجانا هنا تعمل مكالمه جماعيه معاهم وبتقول لهم على اللي حصل بالظبط، وبيقول لها شيفا انا لما كنت قاعد هنا وسمعت ضرب النار اشتغل في مسدس جه جنب رجلي فانا اتوترت وخدته ساعتها ورحت هنا رميته في اوضه التفتيش ورجعت مكاني تاني. فبتتضايق ساعتها ارجانا وتقول له مهما حصل تقول انك ما تعرفش اي حاجه، انتوا ال3 هتيجوا على الاسم علشان هنا في استدعاء عليكم وكل واحد يجي هنا مع نفسه، ويا ريت ما
يندمجوش مع بعض، فاهمين؟ وبتقفل معاهم ساعتها، وبتطلع ارجانا هنا لشيزا وبتقول له كله تمام. وهنا بيكونوا في غطاسين هنا بيدوروا في البلاعه على اي سلاح، وبعدها بشويه هنا بييجوا الثلاثه هنا للظابط شيزا وبيوقف هنا روجا، وساعتها بيقول له هنا انا عايزك بقى تعرف لي مين اللي داخل اوضه التفتيش. فبيقول له ساعتها روجا ان الوقت كان ضلمه قوي وما كانش باين اي ملامح، فبيخلي الظابط الكهرباء ساعتها تنفصل وبيخلي كل واحد منهم هنا يطلع يجري على اوضه التفتيش ويدخل الاسم تاني. والثلاث مرات هنا روجا بيقول مش هو، وشويه والعساكر هنا بيجيبوا سوريش من قفاه وبيقول له ساعتها شيزا ايه اللي خلاك تهرب وتقفل تليفونك؟ فبيقول له سوريش انا خفت لما سمعت ضرب الرصاص. فبيقول له شيزا تمام، طب انا هكلفك بحاجه بقى تعملها، تدخل الاسم تجري وتطلع هنا تدخل اوضه التفتيش وترجع تاني تدخل الاسم. لكن ساعتها روجا هنا بيقول لشيزا من غير ما يعمل كل ده هو ده اللي هرب الاول وجري ومرجعش هنا تاني. وهنا في البحيره العامل كان بيدور هنا على السلاح وبيلاقي مسدس، وطبعا لما الدكتور هنا بيشوفه بيقول للظابط ان الرصاصه اللي خارجه هنا من رقبه جورانا هي نفس نوع الرصاص اللي من المسدس ده. المسدس ده معلوش اي بصمات غير بصمات هنا عامل الشركه، زائد كمان ان السلاح ده من صناعه جنود هنديه. وبيفتكر جيزا هنا وهو واقف لما كان هنا في الفيلا بتاعته ورن ساعتها على جانا وقال له الظابط شيزا وانا عاوز اقابلك ضروري جدا في حاجه هتخص مستقبله. وهنا ساعتها بيتقابلوا وكانوا قاعدين، وشيزا ساعتها بيوري جانا هنا ورقه فيها كل الشكاوي اللي جورانا عايز يقدمها فيه علشان يعدمه. فبيقول له جانا انا مش مصدق، فبيقنعه ساعتها جيزا هنا بكده وبيقول له هدفنا واحد، انا عايز المنصب اللي جورانا عايز ياخده على حساب رقبتك، فانت بقى هتخلص منه وانا هاخد مكانه ومستقبلك هيبقى تمام قوي وهتعيش مرتاح البال هنا انت والمدام والعيال. فبيقول له جانا ازاي؟ فبيقول له شيزا بكره تروح القسم وتتكلم مع جورانا عادي خالص، والساعه 8:15 الكهرباء هتنقطع وهتضرب عليه نار هنا من المسدس اللي اديهولك وبعدها تطلع ترميه هنا في المجاري. فبيوافق ساعتها جانا مع انها كانت مغامره هنا شبه الافلام الهندي بالظبط. وساعتها شيزا هنا بيسيب الدكتور وبيطلع هو وارشانا على سالة المفتش العام وبيحكي له شيزا ساعتها كل الكلام اللي الدكتور قاله، وبتدي ارشانا هنا رساله ولا يخص جانا كان جايبه هنا من بيته. فبيقول لهم سالة انا بجد تعبت منكم بصراحه كده، انتوا جبتولي صداع. فبيقول له شيزا طب انا هريحك، ايه رايك لما نقفل القضيه بان هما الاتنين اختلفوا وموتوا بعض، وفي وسط الملف الورق اللي يثبت ان جورانا شريك شانا في اعمال هنا غير قانونيه. وساعتها بيبص كده وبيسكت وبينها كده الفكره عجبته. وده بيكون محصل القهوه، وده اللي بيكون مسؤول هنا ان هو بيلم هنا فواتير المشاريب. بيروح هنا لبالا وكان معاه هنا فواتير مشاريب هنا على جي، فبيقول له بالا ان هو توفى وبيرن بالا هنا على ارجانا وبيقول لها على المحصل اللي جه. فبتقول له ارجانا ان جي ما قالهاش ان هو رايح القهوه وبالذات في اليوم ده. وهنا ارجانا كانت واقفه هنا مع صاحب القهوه وبتشوف ساعتها في الكاميرات هنا شيزا وهو قاعد مع جانا، وقبلها بيوم وشيزا هو قاعد مع جي وقعد معاه كمان فتره طويله قوي. ولما بيخلصوا قعدتهم بيقوم هنا وبياخدوا بعض هنا بالاحضان. وهنا ارجانا كانت متجمعه هنا مع زمايلها وكانوا واقفين في البلكونه على السطح، وبتقول لهم ان شيزا اكيد ليه علاقه بالليله دي كلها وبيطلعوا عليه هنا ساعتها. وهنا ارجانا كانت رافعه السلاح هنا على شيزا، لكن ساعتها شيزا هنا بيقول لها مش ده برضو السلاح اللي انت قتلت بيه جورانا؟ فبتقول له ارجانا ازاي تقفل قضيه مهمه زي دي بسهوله كده؟ فبيقول لها شيزا قفلت القضيه بسهوله كده علشان جي ده يبقى اخويا وانا كنت بجيب له حقه. وبيحكي لها شيزا هنا وبيفتكر من 21 سنه وبيقول لها ان ابوه كان ظابط وبيشتغل بضمير قوي وقتل سفاح، وعيله السفاح ساعتها امرت موبي هنا ان هو يخطف اخويا ويقتله، لكن مومبي هنا رماه قصاد دار الايتام. وبعد 21 سنه رجع مومبي هنا لابويا وكان ندمان قوي وحكى له ان هو ما قتلش جي ووداه دار الايتام. وبعدها انا رحت الدار هنا وطلبت من صاحب الدار ان هو يدلنا على كل المعلومات عن جي. ولما خدت هنا التليفون وساعتها رد عليا على التليفون وقلت له ساعتها انا الظابط شيزا وعاوزه اقابلك في موضوع مهم قوي. وقال لي جي تمام انا هجيلك بعد الشغل الساعه 7. وقابلته هنا في القهوه وحكيت له ان هو اخويا وان هو اتخطف هنا وهو صغير، وطلبت منه ان هو يرجع يعيش معانا، بس هو قال لي ان هو لو قال لاصحابه ان هو عنده عيله ومش يتيم زيهم هيزعلوا قوي وانا مش عايز ادخل عليهم الحزن. واخدنا بعض ساعتها بالاحضان، وطلب مني ساعتها اقول لابويا ان هو مش هيرجع لنا وان هو خلاص اتعود ان هو يعيش مع صحابه، ان هو خلاص اختار ان هو يعيش مع اصحابه، لكن لو سمحت قولها له بطريقه هنا ما توجعهوش. لكن ساعتها انا رجعت لابويا هنا وحكيت له على كل حاجه وقلت له ساعتها ان هو معاه حق ومع الوقت انا هخليه يحبنا ويرجع لنا كمان. ونزلت ساعتها على ركبه ابويا وطلبت منه ان هو ينام. وشويه لما رحت اوضته هنا لقيت السرير فاضي، ونزلت ساعتها ولقيته هنا قاعد زي المكسور، وقال لي ساعتها ان هو مش قادر يستحمل ابدا عن بعد
جي اكتر من كده، كلمهولي وانا هقنعه ان هو يرجع البيت. ولما جيت هنا افتح التليفون لقيت فيديو هنا مبعوت من موبايل جي، هو مصور هنا عصابه بتخطف طفله وبيكون بينهم هنا سينو، ووريت الفيديو ده لابويا وعرفنا ان في حاجه بشعه هتحصل له. وبعدها تاني يوم الصبح رحت لسينو هنا المعصره، بس ساعتها هنا لقيتكم خاطفينه في العربيه الزرقاء وراقبتكم، وبعد ما مشيتوا من عنده هنا دخلت ليه، ولما عرفت ان هو قتل اخويا خطفته وقتلته، ورجعت لابويا هنا وعرفته ان جي مات، وطلب ابويا مني ان انا اجيب حقه هنا باي طريقه علشان لما يموت يكون مطمن حتى لو كان بطريقه غير قانونيه. وبعدها ساعتها هنا رحت اقابل جانا واديته المسدس واقنعته كمان بقتل جورانا. وبعدها برضه في نفس القهوه قابلت جورانا واقنعته مليت دماغه ان هو يقتل جانا، وان النور هيقطع الساعه 8:15، وكل اللي هيعمله علشان يعيش مع مراته ويجيبوا اطفال ان هو يقتله. وساعتها شرب جورانا هنا اللعبه، وكل ده ساعتها كان شيزا هنا بيفتكر وبيحكي لهم هنا. وبتيجي اللحظه هنا الحتمه والنور ساعتها هنا بيفصل، والاتنين بيرفعوا المسدسات هنا في وش بعض وبيبص ساعتها هنا جيزا لارجانا وبيقول لها تليفوناتكم هنا متراقبه برضه. فبتسكت ارجانا هنا وبيقول لها جيزا خطتي وخطتكم كانت واحده، وخطتي انا اللي نجحت، بس للاسف جورانا نجي. وساعتها بيكون روشا هنا سواق جانا واقف بعيد وبيكون سامعهم وبيقول لهم انا عرفت كل حاجه اللي انتوا خططتوها، انا مش هسيبكم وهجيب حق جانا وهوديكم كلكم في داهيه. وبيطلع هنا يجري، وبيطلعوا كلهم ساعتها يجروا وراه هنا وسط الشجر، وروشا هنا بيجري بكل قوته وبينط ساعتها من على سور هنا وبينزل ساعتها، وبتقابله عربيه هنا وبتخبطه وبيقع على الارض هنا سايح في دمه. لكن ساعتها بيقفوا كلهم هنا يتفرجوا، وارجانا بيجي لها تليفون ان جورانا مات، وبتقول ارجانا لشيزا خطتك كلها نجحت لان جورانا مات. وبنيجي هنا لدفنة جي وكان محطوط هنا عليه ورد، والكل ساعتها متجمع هنا حواليه، ابوه واخوه وزمايله وكلهم هنا ساعتها بيدعوا له. وبيسال شيفا هنا شيزا ان في الخطه بتاعتنا انا المفروض كنت افصل الكهرباء، لكن في خطتك انت بقى مين اللي فصل الكهرباء؟ فبيقول له ساعتها شيزا هنا وبيفتكر ان عم سام هو اللي فصلها وحب بس ان هو يساعده علشان كان بيعتبره زي ابنه. وبكده بيكون شيزا هنا وحبيبته قدروا ان هم يرجعوا هنا حق جي، وانتقموا هنا من كل واحد كان سبب في موته، وقبل ما جي يدفنوه كان حقه رجع. ولحد هنا فيلمنا خلص. لو عجبكم الفيلم وتلخيصي ما تنسوش اللايك، لو لسه ما اشتركتش عندي في القناه اشترك وفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد احنا بنقدمه، واللي جاي احلى واحلى. سلام.